كل شخص اجى لألمانيا جديد، شوف هذا الفيديو للأخير لأني راح يفيدك كثير صديقي. السلام عليكم ورحمة الله. لكل شخص بيشوف فيديوهات على ال social media اللي بيقول لك انه وقف اللم الشمل ووقف اللجوء ووقف هاي الشغلات، شباب ليك ما في هيك شيء ابدا. لسه ما طلع اي قرار بحق اللجوء بحق اللم الشمل وبحق هاي الشغلات. ايه بلم الشمل، موضوع اللم الشمل حكوا فيه ماشي، بس لسه ما تنفذ ابدا. يعني بس انحكى فيه مجرد حكي، لسه ما تنفذ انه وقفوا هن اللم الشمل، ما عاد يلموا شمل لحدا. هذا الشيء لسه ما طلع ابدا، ما تاكد عليه، بس انحكى فيه. وبالنسبة للأشخاص بيقول لك وقفوا اللجوء، لا حبيبي، لسه اللجوء كلياته شغال ماشي، وكل شيء ما حدا رح يرجع ولا رح يرجعوا حدا أبدا، فكونوا مطمنين من هالناحية، ما في ترجيع أبدا. هذا كله حكي فاضي، والناس كلياتها مشان تاخذ مشاهدات وتاخذ مدري شو وتاخذ لايكات تبرك تحكي وتكسر مشاعر العالم. ان شاء الله الكل بالتوفيق يا رب، وان شاء الله هيك الكل بياخذ اقامات والكل بياخذ لجوء وبتلموا شملكم. في ناس حاطه دم قلبها لبين ما وصلت لهون، في ناس بتجي لك على بارد المستريح بتكسر لك بمشاعرهم وتكسر بقلبهم، بتقول لهم لا وقفوا لم الشمل، وقفوا مدري شو، وقفوا هي. طيب يعني شو؟ ان شاء الله يا رب الكل بياخذ لجوء والكل بياخذ اقامات، ولحديت الان ما في اي قرار صدر يعني عن هذا الشيء. مشكورين شباب، وصلونا الفيديو لاعلى ممكن، لاعلى اعلى لاعلى حد. ماشي شباب، سلامات.